قبل ما نبدأ بالفيديو لحتى تشوفوني كل مرة، في زر تحت اسمه اشتراك او subscribe، اكبسوا عليه لحتى اطلع لكم كل مرة في القناة. كيف لكن؟ وتابعوني على سناب شات وانستغرام وفيسبوك، اسمائي تحت بصندوق الوصف. وانتو قولوا لي انا معي حق ولا ما معي حق. يلا نشوف الفيديو. يا ميت اهلا وسهلا، تفضلي يا دنيا. الله يزيد فضلك يا عناي. دنيا مثل ما قلت لك ما بتطلعي بالمدام لحتى هي تقلك تطلعي، لانه هي بتغار على جمالها. ماشي؟ يا حاضر. يلا انا طالع عندي كم شغلة بسويها وبرجع، okay؟ يلا ماشي، خاطري. مع السلامة. مساء الخير مدام. اهلين، مين انتي الشغالة؟ اي نعم انا الشغالة. شو اسمك؟ أنا اسمي دنيا أسعد سعيد، عمري 21 سنة، من ضيعة بيني. خلص وصل وصل، لا تكملي. حاضر. شو بكي ليش ما عم تطلعي فيني؟ مدام جوزك قال لي ما تطلعي في حرمتي لحتاني هي تقول لك اطلعي، لأني هو بغار عليكي. كيف لكن؟ إيه صح يقبر قلبي إلهي، بيعرفني إني أنا بغار على حالي، هو كمان بغار علي. خلص اطلعي اطلعي، سمحتلك. حاضر. لك ليش هيك تغير وشك؟ ليقوم ما عجبتك ها؟ لا اسم الله والنبي يعني مدام انتي وحدة بتجنني وحلوة كتير، كيف لكن؟ ايه روحي روحي سوي لي فنجان قهوة يلا بسرعة. حاضر. بتعينك هذا كله بوتوكس وموتوكس وشفط ولزق. كيف لكن؟ اي والله جوزك معه حق يغار عليك، لاني انتي وحدي بتشبهي الغوريلا. كيف لكن؟ اي والله حميدة وابن خالتها لأمي أحلى منك. ألو، أهلين حبيبي. لا ما في شي، بس جبنا شغالة وهلا قاعدة. يا شو هالصوت يعني؟ لا ما تخاف علي، لا لحظة شوي بس أشوف شو صار معها. دنيا، لك يا دنيا. نعم. الله لا يوفقك، وليك انت عم تسمعي شو عم احكي؟ لا يا مدام يعني انتي اسا ما بتعرفي دنيا، انا لا بشوف ولا بسمع ولا بحكي، هيك قالوا لي. كيف لكن؟ والله سرك مدفون ببير كبير هالقد يعني. اسمعي ليه، اذا كلمة وحدة بتطلع برا او لعند زوجي حناكك بشرط لك اياهم نصين، فهمتي؟ ايوه، إيه روحي كملي قهوتك يلا. الله لا يوفقك، جوزك عم دللي كل هالدلال وعندي كل هالمال وإسا عم تخوني زوجي. اي والله ما رح اسكت ورح احكي كل شي لزوجي. كيف لكن؟ ماشي. دنيا الغي القهوة ما عاد بدي، رايحة على غرفتي اتسطح وانام شوي. يلا. يا حاضر. دنيا، ولك يا دنيا. اسم الله والنبي يعني. شو كيفك؟ لا مو منيحة. ليش شوفي؟ يعني ولك شوفي؟ أستاذ حرمتك عم تخونك، وأنا شفت هاد الشي في عيني وسمعتها في إذني، ولحتاني أثبت لك هاد الشي ما صبرت أنا سجلت لك صوتها. تعال اسمع يعني. أهلين حبيبي. لا ما في شي، بس جبنا شغالة وعم تعمل لي قهوة. لا ولا يهمك ما تخاف علي. اسمعك يا أستاذ، هاد كل شي صار. ماشي. ولك يا مرة. روحي انتي طالق. وانتي ولك؟ أستاذ لا تكمل الجملة، أنا بعرفها، ضبي أغراضك وانقلي على بيتي. كيف لكن؟ أنا بعرف هالجملة وكتير صارت معي.